الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فحدثني به الشيخ محمد حسن المشاط المكي المالكي رحمه الله تعالى سنة 1963 في مكة المكرمة، كما حدثني به الشيخ محمد ياسين الفاداني رحمه الله والشيخ أحمد الناخبي رحمه الله بجدة. كل واحد منهم يرويه بإسناده إلى سيدنا عبد الله بن عبد العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وهذا أول حديث سمعته من هؤلاء الشيوخ، وكل واحد منهم يقول: هذا أول حديث سمعته من شيخي. فأنا أجيزكم بهذا التسلسل، وهذا التسلسل ينتهي إلى سفيان بن عيينة رحمه الله تعالى، وأجيزكم بهذا التسلسل، وأرجو الله سبحانه وتعالى يوفقنا جميعا لاتباع سنة نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم.